تحب l'Étoile؟ ما عادش scoop. اي، نحب l'Étoile، ابا عن جد. ابا عن جد. ابا عن جد، العائلة الكل. كنت تنجم تخبي، كنت تنجم لما تسأل عن جمعيتك المنتخب الوطني وأحب كل الجمعيات. إيه، ما عنديش مع، ما نمسكيش الحقيقة، خاصة مع l'Étoile ما نجمش نمسكي. l'Étoile، نحب l'Étoile، نحب l'Étoile. كلموكم لعبية l'Étoile بعد ما صرحت؟ فما اللي بعث لي message. شكون؟ خلي. بالعكس، حاجة تفرحوا بالعكس. كابيتانو أيمن بلبولي. الكابيتانو كلمك؟ كلمني. به، انت صور فرحت؟ bien sûr، فرحت على الاخر. فقررت انك تتبرع بمبلغ قدره 4500 اورو ل l'Étoile. الحقيقة الاخبار مش صحيح و ما نعرفش déjà شكون اللي هبط. وعلاش بالاورو؟ انا قعدت باهت علاش بالاورو. صحيح، بالاورو مكتوبة moins من اللوطه، ما نعرفش شكون هبطوا déjà الاخبار. وما اول حاجة l'Étoile كان اي واحد من l'Étoile نتصور يفديها بروحه، مش حتى بالفلوس. هذه حاجه. ثاني حاجه، شنو مع 4000 اورو l'Étoile؟ معناها normalement اكثر برشا. ثاني حاجه، كان باش نعطي فلوس l'Étoile، نتصور اني مثلا انت تجي باش تعطي فلوس لامك ولا باش تعطي فلوس بوك، ماك باش تجي تقول راني عطيت لامي فلوس ولا عطيت لبابا فلوس. معناها علاش نتصور مش مزية معناها. مش مزية bien sûr، اما تو يجي نهار ونعطي ومش باش نقول. ان شاء الله، ان شاء الله. معناتها نجي نهار ونعطي، معناتها راني باش نعمل برشا فلوس. bien sûr، وباش نعطي l'Étoile وباش نعطي باش نفرح، خاطر كيما فرحتني هي من صغير وفرحت جيل كامل.